هانتوما راه سارحين، سرحنا الغنيمات مع امي، انا وامي والدراري. ايوا قلت نصور لكم شوية من هنا زيد الشجار وهذا تبارك الله. هنا كاين الماء وراه كيكون هاد الصفصف هذا، البلاصة اللي فيها الماء تيكون فيها هاد الصفصف، وكاين الزيتون تبارك الله. راه هي الزيتون. شوفوا تبارك الله هاد القريعات هادو، هانتوما شوفوا راه فيها القرعة تبارك الله تتكبر. هانتوما باش نقيسها حيت ديال مولاها غير كنصور. شفتوا تبارك الله. ايوا حتى الزيتون راه كاينه تبارك الله، حتى يقول بنادم راه ما كايناش، ولكن راه الحمد لله راه كاين الخير. المهم شي شجرات راه فيهم، ايوا كاين اللي ما فيهمش الزيتون، وكاين اللي فيهم بحال دوك الصغارات تبارك الله راه والدين، ايوا بحال دوك الكبارات وما عندهمش الماء. راه ماما تسمعني جبت وصور. ها ويلي حيد راه تغسل رجليك الماء تبارك الله، غسل لك الصنداره ديالك. شديها غسلها، شوف لي موسخ عثمان كيدخل في الماء. خليها تمشي. ها نتوما سرحنا النعيجات، نتوما ها الماء تبارك الله، ها هو الماء د العين راه تيشربوا من هنا. الحمد لله بعدا كاين هاد شوية د الماء الحمد لله، واخا قليل ولكن الحمد لله راه تيسقيو به هنايا لتحت كاع، سميتو الدوغبل، تيقولوا الدوغبل على زعما تحت العين. شوفوا عطية عثمان انا سقط ديالي انا كبال. هانتوما تبارك الله. الكبال ايوا هانتوما هنا كاينه هاد الطريق تندوزو منها. هانتوما المعدنوس تبارك الله، الفصه، مطيشه، شوف المخينزه، المخينزه تبارك الله، والله لا هي المخينزه حتى هي. ايوا مطيشه مخلطه هنايا، الباربه ها هي الباربه، القرعة راه القريعات راهما، ها هي وحده خلاص هادي صافي راه يبسات. الفلفله ها هي البنات، الفلفله شوفوا النبتة ديال الفلفله كي دايرة، ما كيعرفهاش هي هذه النبتة ديال الفلفله، ها هي الفلفله فيها. ايوا صافي والفصه راه هي. المهم الحمد لله ملي رجع الماء في العين راه الحمد لله ولاو الناس يديروا الخضرة ويديروا ويحرطوا ويديروا. شوفوا مطيشه، شوفوا على مطيشه كي دايرة صغيرة. صافي هادشي هو اللي كاين. المراة مازال صفرة، ها هي شوفوا هذيك الصفرة مازال طيب، شوف تبارك الله. المهم الحمد لله على كل حال. القزبوره والقزبور، ها شوف ها القزبور، ها شوف القزبور. ايوا هادشي اللي كاين، قزبور المعدنوس، ها المعدنوس ها هو. لا لا، ها هو المعدنوس. ها شفتوا المعدنوس؟ المعدنوس راه تيكون مغلوق اللون ديالو. ايوا هادشي هو اللي كاين. يحيى ها هي، ها القريعات كاينه الرجله، ولكن صافي بحال قلتو دايرة الزريعه. هذا بيتجان، هذا هو سميتها ديال الدنجال اللي ما عرفهاش. شوفوا هذه ديال الدنجال، شوفوا هذه هي الدنجاله بقات فيها، ولكن ما عرفتش ديك شكون اللي كلا ليها الوراق. هانتوما هاد البلاصة سبحان الله تتبقى باردة، واخا وسط النهار، واخا حيت قريبه للعين، واخا الصباح، واخا في العشية كتبقى باردة. شفتوا قلت لكم فيها الصفصاف وفيها الزيتون وفيها المهم الخير ديال ربي. الفصه البلدية، هذه هي الفصه البلدية. باش كنقول لكم راه دابا هذه صافي راه كبرات، شوفوا كي ولات. ها انتم هذه ما تصلحش في البقوله. اش كنقول لكم البقوله بالفصه البلدية كتكون النبتة ديالها الاولى. دابا صافي راه دابا الا دقتوها تولي تكون حارة، لكن في ديك النبتة الاولى كتكون حلوة وكنديروا بها البقوله. راه حطيتها لكم في القناة البقوله بالفصه. ايوا الفلفله راه هي اللي تمشي لكم. راه امي خلاتني قالت لي حضي النعاج وخليتهم باش نصور لكم. بلاتي نوريكم هنا الفلفله. شوفوا تبارك الله هنا الفلفله ها هي، راه حيدوا منها وعاودوا راه هذيك اللي بقات، داكشي اللي بقى فيها هما هي راه حيدوا، حتى القرعة راه حيدوا وعاودوا. هادشي ديال عمي. ها انتم صافي هادشي هو اللي كاين، هادشي ديال عمي. وراه كاين كل واحد الارض ديالو شنو زرع فيها. المهم لتحت راه كاين عاوتاني القرعة راه لتحت. المهم كل واحد وشنو زرع في البلاصة ديالو في الارض ديالو. شوفوا نوريكم الزيتون. الحمد لله راه الزيتون راه كاين الزيتون، راه غير تيقولوا الناس لا واه ما كاين. شوفوا تبارك الله الزيتون، ها انتم راه الخير ديال سيدي ربي. ها انتم الحمد لله راه غير بنادم تيبقى يقول ما كاينش ما كاينش حتى ما كيكونش نيت. ها انتم شوفوا الزيتون، شفتوا الزيتون ما بيناش حيت باقا خضرة. ها انتم الزيتون شوفوا تبارك الله، شفتوا نمشي لكم الزيتون اخر. شوفوا الزيتون تبارك الله راه كاين، راه والد تبارك الله. ها انتم يا ربي تسخروا ان شاء الله ويطيب وما يكونش حتى شي حاجة زعما تقيسوا والله يطيحوا. ها انتم الحمد لله راه كاين الشجر اللي فيها وكاين اللي ما فيهاش. المهم داكشي على حسب البلاصة وعلى حسب. شوفوا هنا تبارك الله راه كاين. لا عثمان شفتوا ها انتم بحال هادي راه والده تبارك الله. ايوا هادشي اللي كاين البنات. ها انتم تبارك الله الزيتون ها باقا خضرة. شوفوا تبارك الله الخير راه كاين. ها انتم كلهم والدين، حتى هذيك راه لهي. المهم كلشي هادو اللي كاينين هنا راه فيهم الزيتون الحمد لله. ايوا هادشي هو اللي كاين. انا كيعجبني هاد الشجرة الصفصاف تبارك الله طويل. شوف فين واصل الشجر ديال الصفصاف سبحان الله كيعجبني. ايوا هذا اللي كاين البنات. نتمنى يعجبكم الفيديو وتديروا لايك حتى نشارك معكم زعما هذا. المهم فين كاينه انا والجنينات راه ما سخيناش كاع العطلة سالات ومازال ما سخيناش حنا بالبلاد سبحان الله. البلاد ديال الواحد سبحان الله. المهم واخا تكوني فيما كنتي كتكون عندك هذيك باش ترجعي لبلادك تتحسي سبحان الله تتحسي فين كبرتي وفين هذا، تترجعي الذكريات وكتحسي بواحد الامان والله ما عرفت. المهم البلاد ديالك هي كلشي، واخا تمشي فيما مشيتي تتبغي ترجعي لبلادك. واش كاع نتوما ولا غير انا ولا؟